حضر تاني صبري بيدور على احمد حسن مكي ولكن بمهاره عاليه، لعب لكريم نيدفيد وركله الجزاء لحرس الحدود. انطلق كريم نيدفيد بمهاره عاليه، ولكن قلت لكم حينما تبحث عن حرس الحدود ابحث عن احمد صبري، هو حلال العقد وحلال الالغاز بمنتهى المهاره العاليه. لعب الكره بكعب رجله عند اللاعب كريم نيدفيد. هنا تعرض للاعاقه ولا ما تعرضش؟ ده مش قرارنا، ده قرار حكم اللقاء محمد معروف اللي قال ركله الجزاء لحرس الحدود وانذار اول لانبي من نصيب اللاعب صلاح سليمان، وانذار ثاني في اللقاء بعد انذار كان من نصيب محمود مبارك. والمتخصص دائما احمد حسن مكي المتخصص في ركلات الترجيح من سجل في فوز حرس الحدود ببطولة الكاس في مرمى انبي ركله الترجيح، وساهم في فوز الحدود بالبطولة. بسيوني سجل من قبل في مرمى انبي. بيقول لاحمد حسن مكي انت سجلت 3 اهداف في 3 مواجهات مختلفة، هل تعلن عن هدفك الرابع بالتخصص ام يكون لعبد المنصف راي اخر ويحافظ على نظافه شباكه؟ ركله جزاء مكي في مواجهه فرديه مع محمد عبد المنصف. احمد حسن مكي صاحب ال10 اهداف. احمد حسن مكي هدف اول عن طريق احمد حسن مكي من سجل في مرمى انبي 3 اهداف في 3 مواجهات مختلفه، يعود ليسجل هدف الرابع بالتخصص وهدف رقم 11 في دوري هذا العام، ليعلن عن تقدم فريق حرس الحدود بهدف اول في الدقيقه كام بقى يا جماعه؟ هدف اول في الدقيقه 32 من عمر الشوط الاول، وهو هدف كربوني من هدفه في مرمى المقاولين. كان هدف ايضا من ركله جزاء وضعها على يمين محمود ابو السعود، المره دي يضعها على يمين محمد عبد المنصف ليعلن عن هدف اول وتقدم لاصحاب الرداء الاحمر فريق حرس الحدود بهدف اول عن طريق اللاعب احمد حسن مكي. احمد حسن مكي يا جماعه في اخر 10 مباريات وسجدة شكر للمولى عز وجل حمدا وشكرا على هدف التقدم. قلت لكم 3 نقاط حرس الحدود. يقول لك استغل كبوة انبي. انطلاقه ثاني كريم نيدفيد هدف جميل جدا، هدف ثاني حرس الحدود خطف انبي يا جماعه فاقل من دقيقه. كريم نيدفيد يعلن عن هدف ثاني بعد ما اعلن احمد حسن مكي عن هدف اول. اذا اللاعب صاحب 17 عام وناشئ الاهلي المعار لحرس الحدود يعلن عن هدف ثاني ويزيد المقدمه لاصحاب الرداء الاحمر بهدف ثاني. ولكن لاعيبه انبي وقفوا على تسلل احمد حسن مكي. كريم نيدفيد عمل انطلاقه من الخلف الامام من اجل البحث عن تسديده بالاقدام وضعها من فوق الحارس محمد عبد المنصف ليعلن عن هدف ثاني ويصعب المهمه تماما. ادي هنا مكي تسلل، ولكن هنا كريم نيدفيد مش متسلل. انطلق الراجل وسط غفله من دفاعات انبي وضعها بمنتهى المهاره لهذا اللاعب صاحب 17 عام ليعلن عن هدف ثاني ويزيد المقدمه لاصحاب الرداء الاحمر بهدف ثاني. هدفين دون مقابل لحرس الحدود، ولكن بالفعل يا جماعه الكره دائما غداره، احيانا بتورينا الفرق بين حلاوه المكسب وحائط بشري من 2 لاعبين لفريق حرس الحدود. انذار ثاني في لقاء اليوم لحرس الحدود بعد انذار اول كان من نصيب محمود مبارك. ضربه حره 44 دقيقه وتقدم الحدود على انبي بهدفين دون مقابل. احمد حسن مكي وكريم نيدفيد وانبي في محاوله احراز هدف اول. كره عرضيه خطيره جدا، هدف اول عن طريق اللاعب احمد صبري ويستغل خطا الحارس احمد سعد ويعلن عن تقليص الفارق وهدف اول لفريق انبي. اذا رامي صبري او ناطحه سحاب الفريق البترولي يعلن عن هدف اول ويقلص النتيجه من هدفين دون مقابل لهدفين مقابل هدف وحيد. ولكن الخطا المره دي من احمد سعد وغلطه الشاطر بألف ابو حميد ورامي صبري هو معاقب الحراس ليعلن عن هدف اول ويجعل النتيجه هدفين مقابل هدف وحيد. قلت لكم انبي يبحث عن هدف من اجل تقليص الفرق قبل الدخول لاستراحه ما بين الشوطين. احمد سعد اللي تقدم وعلى الاهلي والمقاولين بهدف وحيد لاحمد حسن مكي. كره طوليه ما فيهاش تسلل، انفراد، هدف ثالث عن طريق كريم نيدفيد من سجل هدف ثاني يعود ليسجل هدف ثالث ويزيد المقدمه لاصحاب الرداء الاحمر. اذا كريم نيدفيد صاحب 17 عام يعلن عن هدف ثالث، ولكن استغل الخطا الدفاعي والوقوف الخاطئ من لاعيبه انبي على التسلل مثلما استغل الخطا الدفاعي والوقوف الخاطئ على التسلل في الهدف الثاني ليعاقب الجميع اشد عقاب. اذا هو مستغل الاخطاء ومعاقب المدافعين ليعلن عن هدف ثالث ثمين جدا لفريق حرس الحدود. ادي اللمسه البينيه، نيدفيد هنا ما فيهاش تسلل،
لمسة جميلة جدا من طارق ابو العز، انفرد بعبد المنصف بمنتهى الخبرة وهدوء الاعصاب، يضعها بوش قدمه اليمنى الخارجية على شمال عبد المنصف ليعلن عن هدف ثالث ويزيد المقدمة في محاولة لتأمين الثلاث نقاط لفريق حرس الحدود. 3 أهداف مقابل هدف وحيد. محمد ناصر لسه الجيش عن حرس الحدود، كرة عرضية خطيرة جدا هنا، ولكن احمد سعد هدف ثاني، هدف ثاني احمد سعد، وبطريقة كربونية مثلما اخطأ في الهدف الاول يعود ليخطئ في الهدف الثاني ويطالب بالتبديل، ولكن مستغل الخطأ في الهدف الاول كان رامي صبري ليستغل خطأ الهدف الثاني اللاعب صلاح عاشور ويعلن عن هدف ثاني ويقلص الفارق. ادي احمد سعد هنا بيقول لهم مش يومي يا جماعة، انا حاسس ان هو مش يومي، الهدف الاول اخطأ خطأ غريب، هنا الهدف الثاني الكرة في ايده ولكن اخطأ خطأ منتهى الغرابة ليعاقبه اشد عقاب صلاح عاشور. عاشور ناظر المدرسة التهديفية لفريق انبي يضع هدف ثاني ويقلص الفارق لهدفين مقابل هدف وحيد ويعلن عن 7 اهدافه في دوري هذا العام. اللاعب الهدف رابع للحدود ام هدف تعادل لفريق انبي، انطلاقا من اللاعب طارق ابو العز عدى وفات، لعب عرضيه خطيره جدا، هدف رابع. هي النيران الصديقه تضع الرباعيه لفريق حرس الحدود وتصعب المهمه بل تجعلها مستحيله على فريق انبي اصحاب الارض في لقاء اليوم. العرضيه والانطلاقه من اللاعب طارق ابو العز عدى وفات، هو بارع في اختراق الدفاعات، لعب عرضيه جميله جدا اخطا تقديرها اللاعب اسامه ابراهيم ليعلن عن هدف من نيران صديقه، هدف اون جول، هدف رابع حرس الحدود، رباعية مقابل هدفين للضيف على اصحاب الارض بدون جمهور في لقاء اليوم. بص شوف الاعادة، ودائما في الاعادة افادة. ادي طارق ابو العز انطلق بمرجل واسع، لعب العرضية، المرة دي اسامة ابراهيم قام بالدور الهجومي وناب عن اللاعب احمد حسن مكي، يضع هدف رابع وهدف من نيران صديقة ويصعب المهمة تماما على فريق